ورجع لنا ال live. السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. live خفيف وظريف، انا في السيارة مع اولادي. والله راني حابة نعرف انا وراسكم، ولا كاش واحد يعرف قولوا لي شكون راح يجي لبجايه، وما تقولوليش الكذب. ناس بجاية على بالي كامل، نص يضحك نص لا، بصح اقسم بالله غير je suis curieuse شكون راح جاي لبجايه. ماشي موالفين ينظفوها هكذا من هذا ال live. قولوا لي شكون راهو جاي. impossible نامن بلي حتى واحد. ال maire تاع بجاية انا وراسك ولا راك انا في ال live، قول لي كسي خليني نرقد à l'aise. قول لي شكون راهو جاي لبجايه. Salut كنزه، سلامه. Salut, salut tout le monde. Je vois pas le nombre d'abonnés, mais معليش. Écoutez-moi، والله العظيم اني مولفه نشوف هذا الشيء، ما عجبنيش الحال. حتى الضو خلاوها، حتى لدوكا طلمو بالخلعه خلاوها مازال مشعوله. ها راهم يقعدوا، c'est pas normal. هذي قشيشين صحابنا بقيت انهم غير خزرة تكت تزديانت. شوف برزنت نادية سرنين ميدي راكم ضربت فرم ترى في الليل. نادية صنا بقيت وطويل غير على ال live يا اخي، هذو حابين كي. سلام امينه، عسلامة. وبغي غير دواري غمدن يا اخي هكا، على وبغي غير دواري غمدن. سلام سلام. شكون راه جاي لبجايه؟ دبروا راسكم تقول لي. لا نقول لكم حاجة، الحالة اللي راهي نظيفة واحد من الكبار كبار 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 كبار. ان شاء الله عمي تبون راهو جاي، يا ربي يا ربي، وعمي تبون راهو جاي لبجايه. سيدي مكيس قارون ترى عدا واحد بير سلام وفي خدمة نوار دقيقي يطلع عدا دوري مغرا نوار سي مغي نوار شو ذي العجبه حق رباس ولا ويضع بدون الكنيسة تنسامي بدون الكنيسة وخامانه يا بالك انتم هكا ثاني وساد فاتحين واحد ياوي الكواطيس. اقسم بالله ويتيني فاتحة على لايف اللي غاسني الميده شوية لا دياسن مولاش لا شو كان غير حتى كون داوي غتحوس ما تزرب كايد يا رب. انا عندي زحف بير سلام واه الزرنا مشي خدمة تنوره يطلوا ولا شو دقيقة تندير ولا مغين تدير بكايات دقيقة تنورا مغين تدير بكايات كاي وخدمنا كاي وشعلت في النهار ها لو غاسبياج ونتخلص. سلام يا انت ديال سنة الضو مشعوله في النهار الخوا في الليل يطفوها. ان شاء الله ماذا بينا والله فيه الخير. كان غير شهر كل شهر يجينا. شوف كيفاش نضيفها بجاية في حياتي ما شفتها هكذا. Regardez-moi ça. وعلاش ما يديروش هكذا كل يوم؟ واش خصنا باش نديرو هكذا بجاية كل يوم؟ هيا la vérité قولوا لي جميع هضره غا la vérité. لا شي يخص عندك سيفه تحموش يروح ال live داينا والله ما يروح هي. وممكن ساعدكم كسين دان كسين على البحر هكي تانا نشعلك عمي تبون غير عمونا تبون والله العظيم. ام زين الدين يا ونظفت بجاية في حياتي يا ام زين الدين. نتوما بالك في جيجل ما على باليش، بصح والله غير بجاية نظفوها jamais مانيش موالفه. C'est pas normal نشوف نظيفة هكذا بجاية، c'est pas normal. موالفه نشوف كل هيا بالك ويا موالفه نشوف واش كاين. Non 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 c'est pas normal الخوا non. تعيطوا لي باش تكوبي ال live. اها من الصباح ولي الصوناره هذا تا portable من الصباح ما صوناش. سمعوا بيا درت ال live ابدا نهضر زوج هضرات يا بجاية ام زين دين بجاية نضافت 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 ما تلقاش حاجة في الله. على بالكم اي كاين واحد كبير كبيرة وجاي لبجايه c'est sûr parce que c'est pas normal. ما تقدروش تقنعوني. وفد عربي voilà. وان شاء الله يا ربي ودعوا معنا كل سمانه يجينا وفد عربي وتقعد بجاية على العام هكذا نظيفة. Ah oui, elle était la bougie, oui vraiment, oui صح. بصح يا ولدي ونشوف هادو des lumières وفي الليل، ها في النهار ومازالهم شاعلين. ها يا ولدي يخدموا partout، وين نروح نشوف خدامين. وعلى ما يديروش هكذا على العام. ها اشو يخصنا بقيت باش تخدم انت كل يوم ماشي حاجة مدني وسد حد. اشو هذه العجبايه واذا كيتباريز نداي كل يوم ندثن. ايوا واش هاد بارز الناس ما داس المدين كاع وكذا وهي مثلا يعني ما غادي لا باسير كيون واس. الو الو وتما كلينغ لايف لا كلينغ لايف. سامحيني مالا d'accord صح d'accord سامحيني. Oui والله t'as raison, moi aussi je suis et parce que والله العظيم غير حرت، ماشي موالفه نشوف بجاية هكذا، راني خايف نولفها هكذا ومن بعد يروح الوفد يرجع ترجع حليمة لعادتها القديمة. ولكن ام واخد ها شوفوا ها كل وعلاش ما يقعدوش هكذا على العام ينمي يدي واش هما شكايف وسكاسيكل حاشا مذاين حاشا مذاين يوسد حد باش تعلم هكا. ان شاء الله كل شهر غادي ماشي كل شهر، كل سمانه غادي تزور. وين على بالي انا ثاني انا حابة نعرف شكون راهو جاي parce que c'est pas normal بجاية تنضاف بين الليل والنهار. على بالكم بلي البارح ما كانش noir دقيقة شفت noir وخلاص rose rouge ب les couleurs يا محايني، كي يحبوا يديروا حاجة يديروها وكاين le budget. منين جابوا هادو كامل وعلاش ما داروهمش ليا انا؟ هذه بجاية انا حبيت نشوفها شابه ماشي حتى يجيو لنا البرانيين. بجاية صرات لها كيما ماما تخبي اش نقول لكم، بجاية كيما الامهات تاوعنا تخبي الحاجة المليحه كامل، الماكلة المليحه وال service المليح للضياف، وحنا ما ناكلو ما نشربو وناكلو الفضلة. هذه هي بجاية وهذه هي حنا نخليو الحاجة المليحه للبراني وحنا ما نشوفوا والو. نداوين انا فاتفاتك الله يبارك على العالمية الناس نوال يوكي. نايم la route l'aéroport سعديت la route l'aéroport نايم elle est très très belle. روح كان مازيغ نخسرو كي راحتنا ليكسينا وندور هيا تحوسوا معايا واللي يعرف بجاية يقول لي ها ولت ما ولا بداية زحور ثجين يلي تعزي تزمر ما يلي تزمر. لازم كلها تنظفها بالعقوها. شوف عندك قالت طوموبيلات وين النوم تفغ نطلع شو تاع دايما نكسر الخوا نطلع شو éviter cette zone. صح والله حتى المواطن ما مسؤول عن النظافة، بس مسؤول على النظافة وكاين اللي ينظف تانيك وهما احسن الناس. شوفوا ها دقيقة دقيقة ها هما ينظفوا ها دقيقة كي يحبوا. صح الشعب ثاني ما يحاذرش، بصح on va essayer de faire ça. هي من دوك نبداو نحاذروا، كل واحد يخرج في جيبو يحط شكاره. اسمع كنت تنام ولا تويت les robes ال magasin ثاني غامت. C'est bien, je suis très contente de voir ce ah là des enfants. Ah oui. En tous les cas راني حيت لي في قلبي والله ما قدرت اختي نخبيها في قلبي. ندها بقاي كان خاوة قاي واق. ايوا عندنا الغير شرط نسيت. تي طري شغل انت نتسليت اني يخدم انا شغلات سلكان تبغى تيستو ساده تكل. هاد كانت تبدا تكسديك لي الخاخنينس صافي كتاي ثورة تا شوية كان كنكوبي اللايف عسمي يدي سي ميم با اون دومي غنو حابين كي اكون على اللايف سي خرج لابسه السال سي غزة تيليكو حمل الحال. ان شاء الله تبقى دائما نظيفة. انا درت هذا اللايف فيها قصره وهضره ومعنى، يا ربي يكون اللايف هذا يوصل للمسؤولين ويخلونا بجاية كذا ديما. والله العظيم ربي يخليكم شمعة ان شاء الله، ردوها شمعة كما كانت. كل واحد عطيو له ال poste تاعو، محسوب كل واحد عطيو له ال poste تاعو، كل واحد يخدم خدمته. هذا ما كان، وحنا الشعب ثاني رانا نخدموا خدمتنا. انا والله نلقى واحد يرمي حاجة قسما بالله قد لا نفيرميه. Chaque. Ah oui, هنا عندكم الحق. Je suis complètement d'accord. صح الشعب تاني عنده مسؤولية كبيرة اكثر من هذاك، فهمتوني؟ بس والله غير خليو الحالة هكذا نظيفة، جاه ربي يا الشعب تاعنا، جاه ربي خليو الحالة هكذا نظيفة. الله الله والله العظيم بسم الله ما شاء الله. كسي هنا دورتك كاينه كما يبا خليكم في امان الله. راني وصلت انا مع وليدي ل destination. بارك الله فيك اختي حبيبتي، هذه هي كانت حاجة في قلبي ونحيتها. ربي يعطيكم ما تتمناو. خليت لكم من لهنا كسينه وحيسحتي في غير كسا، خليت لكم لهنا السعادة طولت العمر حبايبي. انا شوية هكذا ونعاود لكم اللايف في العالمية في حانوت بيمكي. كاين des sacs original دار لهم يعني réduction de fin d'année. ومن بعد شوية ان شاء الله ونشوفوا. خيروا معايا un sac بالك نشريه. انا ثاني نحب les sacs، tout ce qui est sac، montre et lunettes، j'aime bien bien. et صباط ثاني des fois اللي لقى كمان نحب tout ce qui est original. صحيح مالا خليتكم في امان الله. من على نص ساعة نعاودوها live، واحد ال live شباب باذن الله.